السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسلم فاميلي إن شاء الله بخير كتلو. الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله على نعمة الإسلام. مسلم فاميلي مو نظام زسلمكن أودات أوالد أبوتات أديتات الحمد لله كلنا مسلمنا يوحزالو أمو حجي لو ما عندي حزي هذا اللي هو أرستي كحصر بزعبة صلاة أب مسجد نسجد صلاة كلتا عينتيو هذا فردي صلاة بحال كلا أيكا سنة صلاة بحال فردي صلاة النبلو إتي الله سبحانه وتعالى زعززنا عند صلاة زي ترف صلاتي جدًا كنت كبروا زلناي السغاني فجر والصبحي الظهر العصري مغرب العشاء حمشت وقتي زين كنسجدن زلنا جدنين سلازي نايزين ركعاتات كاني كندي نسجدن مالتي ركعاتات أب فجر كلت ركعة نسجد أب ظهر 4 نسجد العصري 4 نسجد مغرب 3 نسجد العشاء 4 نسجد أغلالا 10 شوعات ركعة زين جدًا كنسجدن دلنا الله سبحانه وتعالى عززنين مالتي سنة صلاة زبالة غاني مجمريا سنة مالت نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ناي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تكبر الصم زسرحوه زتكبروه ويكا خالوت كتكبروا وريهم بعلم زتصدقوه مالتي سنة زبال سلازي سنة صلاة زبال كا أذان مستبهله قدمي إقامة صلاة مبالو بإمام تمرحنا قدم مسجدنا نسجدو ويكا بإمام تمرحنا دحر مسجدنا نسجدو صلاتيو إذا سنة صلاة زي جدًا أيقونن أنت سجد كاو ما شاء الله أجرت ركب أنت زي سجد كاون زي حسب لك حاتيات يلن ما شاء الله يزيدنا إذن فرد صلاة جدًا كن سجدن ألنا ما حجي لو ما أنتي حنت عيو جزاك بوكمي نظام زسلمكم سنة صلاة كندي مخانن ما أسكم ذي سجدة دحر صلاة فردين كدم صلاة فردين ذي سجدة نتما أوزلوا ممهران استاذات مشايخات إن شاء الله جميركم تقانوا قرآن نعوم حديثكم نغتفلتون عيو جزاء هبوكم الله جمال حبيب حوكم ذا سلامة إن شاء الله بحساب كان عبينا دين الإسلام ناي فلتت بفلتت زملاء ملء دينيو نايس علمات أو خلقها بدفنو زخي الدين سلازي كونه أنببو فلتو حتتون ما يشايخكم إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.